سامح فأنت تخطئ كثيرا كثيرا وتطلب من الله المسامحة. سامح فوالله إن المستفيد من المسامحة والعفو أنت. سامح فإن العفو عن الناس ومسامحتهم من أسباب دخول الجنة. سامح فإن رحمة الله قريب من المحسنين. سامح ألا تحب أن يغفر الله لكم؟ فاعفوا وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟